Salam alaikum, bonjour tout le monde. Toujours dans le cadre de la révision de l'S1, اليوم غنبداو بالريفيزيون de l'introduction à l'économie. ركزوا معايا مزيان. غنبداو بأول حاجة définition على science économique. شنو هو besoin, شنو هو bien, الفرق بين approche micro-économique, macro-économique, approche positive, normative. ركزوا معايا مزيان. نبداو بأول حاجة. La science économique, شنو هي؟ Définition ديالها, c'est une science qui s'intéresse à l'administration des ressources rares, l'affectation ديالهم face aux besoins illimités. يعني الهدف ديال السيونس ايكونوميك هو نعرفوا كيفاش نلبيو دوك الرغبات ديالنا الغير محدوده illimité. Les besoins sont illimités. C'est bon? Face aux ressources rares. Face دوك الموارد اللي محدوده يعني كاينه بكونتيتي ليميتي. هضرنا على besoin, هضرنا على ressources يعني bien besoin جاو بزاف لي زيكونوميست وحاولوا يديروا لهم ان كلاسيفيكاسيون. اشهر كلاسيفيكاسيون اشهر تقسيم اللي دار هو ديال ابراهام ماسلو. دار واحد البيراميد بدا بلي بوزوان بريمير الاساسيين وصل لي بوزوان سكوندير ثانوي. دونك كاين دي بوزوان بريمير اللي هما مونجي بواغ سوفيتير نلبس ناكل ونشرب هادو بوزوان فيزيولوجيك اساسيين. وكاين دي بوزوان سكوندير استيم دابارتونونس ندخل مثلا ان كلوب سبورتيف. C'est bon, هذا هو besoin qui s'appelle besoin d'appartenance, estime كنبغي la reconnaissance des autres, كيتجمعوا كاملين في اللفظ ديال les besoins secondaires, voyager, les loisirs, etc. يعني les besoins اللي ماشي اساسيين. دونك هذه اشهر تقسيم اللي كاين. نقدروا نقولوا besoins vitaux, c'est bon, متفقين اساسيين besoins sociaux ثانويين عندهم علاقه بالمجتمع. Les biens حتى هما تقسموا. Les biens هو toute chose, tout moyen qui permet de satisfaire un besoin. Bien, هو أي حاجة يمكن نستعملها باش نلبي الرغبات ديالي. besoin. C'est bon. في les examens كيسولوا لكم بعض المرات الفرق بين besoin و désir. Besoin, c'est une sensation de manque. متفقين؟ عندي واحد النقص في واحد الحاجة مثلا ما لبستش خصني نلبس. هذا besoin de se vêtir. مي باغي نلبس دابا ارماني جينز ولا لويس فيتون ولا ليبريتي في هاد الحاله مابقاش سميتو بوزوان ولا سميتو ديزير. دونك شنو هو الديزير؟ سي لا مانيير دو ساتيسفير لو بوزوان. ديزير هو الطريقه اللي غنلبي بها الرغبات ديالي. بوزوان هما الاحتياجات ديالي، ديزير سي لا مانيير دو ساتيسفير لي بوزوان. رجع للبيان قلنا لي بيان تما نقدروا نقسموهم كاين بزاف كلاسيفيكاسيون نقدروا نديروا على لي بيان. كاين بيان بعدا ايكونوميك نون ايكونوميك. بيان ايكونوميك هو اي منتوج ضيعنا فيه الوقت يعني في افور هيومان يعني الناس خدموا عليه وصايبوا مثلا واحد بوتيدو واحد الوقت صرنا عليها باش تصايب ديك قرعه الماء اكسيتيرا اكسيتيرا. هذا كيسمى بيان ايكونوميك يعني بيان كي نيسيسيتي واحد ليفور ديال لوم طرافاي ديال لوم. متفقين؟ بوزوان او بيان نون ايكونوميك. بيان نون ايكونوميك هو اي بيان نقدر نلقاه ليبر في لا ناتور. مثلا مشيت لواحد الريفيير واحد الجبل ديال تمنو داك الماء اللي غنشرب داك الماء كيسمى بيان نون ايكونوميك باسكو ليبر في لا ناتور. ماشي بحال البوتاي دو هذاك بيان ايكونوميك ضيعنا ليه الوقت ومجهود باش تصايب داك المنتوج وتباع بواحد الثمن. اكسجين اللي كنريسبيريو كيسمى بيان نون ايكونوميك ولكن الا اختي قرعه الاكسجين شريتيها كيسمى بيان ايكونوميك. سي بون متفقين الفرق بين بيان ايكونوميك و نون ايكونوميك. كاين بيان ديورابل و نون ديورابل. بيان ديورابل هو اي بيان كنبقى نكونسومي بليزيور فوا مثلا فواتور اورديناتور تليفون. متفقين هذا كيسمى بيان ديورابل باسكو جو لو كونسوم بليزيور فوا. Bien non durable là, bien qui est détruit après la première consommation, bien qui s'allie مع الاستهلاك الاول. مثلا شريت واحد البسكوي هذاك البسكوي ناكلو يسمى بيان نون ايكونوميك بيان نون ديورابل سمحوا لي باسكو سالا مع الكونسوماسيون الاولانيه. كاين عاوتاني بيان دو كونسوماسيون بيان دو برودكسيون. بيان دو كونسوماسيون اي منتوج كيمشي للاستهلاك. مثلا شريت واحد الشوميز خديت واحد الاورديناتور ليا سي بون فواتور ليا بيرسونيل. متفقين هذا كيسمى بيان دو كونسوماسيون باسكو مشى لا كونسوماسيون. كاين بيان دو برودكسيون لا. بيان دو برودكسيون هو اي منتوج كيمشي بور برودوير دوطخ بيان يعني منتوج كنستعملوه باش نصايبوا منه دوطخ بيان. مثلا خديت اون ماشين خدمت بها صايبت بها دوطخ بيان. او مثلا خديت اون فواتور ماشي ليا باش نخدم فيها مثلا طاكسي سي بون. او خديت مثلا سي با اورديناتور الخدمه ديالي باش نخدم بها. هذا كيسمى بيان دو برودكسيون باسكو هذا البيان مشى باش نصايبوا منه دوطخ برودوي لا دوطخ سيرفيس راه هو كيسمى بيان اماتيريال شي حاجه غير ملموسه بحال مثلا سيرفيس انترنت سيرفيس ترونسبور هادو كيسموا الخدمات. كاين تقسيم اخر مهم بزاف كيكون في لي زيكزامان بيان انديفيدوال بيان كوليكتيف. بيان انديفيدوال هو لو بيان اللي يقدر يكونسومي غير واحد ما يمكنش نبارطاجيو مع بزاف الناس.
Par contre, bien collectif, واخا يكونسومي بزاف الناس ما غيتعطاش لا كونسوماسيون ديالنا. اكزومبل الا قلت لكم بيان دو سيكوريتي الامن اللي كاين في البلاد، الا كونسوميت انا لا سيكوريتي استفدت من لا سيكوريتي ما غنضرش واحد اخر. هاد السيكوريتي كيسمى بيان كوليكتيف. الا استفدت من ليدوكاسيون مثلا بيبليك ما غنضرش واحد اخر باسكو ليدوكاسيون لينا كاملين. مي الا خديت كور بارتيكولير هذا بيان انديفيدويل نستفد منه انا بوحدي. سي بون صافي. كاين دابا لي زابروش خصنا نعرفو، كاين ابروش بوزيتيف و ابروش نورماتيف. ثاني كتكون بزاف في لي زيكزامان. ملي كنقول ابروش بوزيتيف يعني كنحاولوا نكسبليكيو ليكونومي اوبجيكتيفمون بلا ما كنعطيو الراي ديالنا. ما كنعطيوش الراي ديالنا. مثال كنقول مثلا لو طو شوماج او ماروك 2020 هو 11.9%. شنو قلت دابا؟ عطيت معلومه اوبجيكتيف بلا ما نقول الراي ديالي. ليكونومي كيما هي. هذه المعنى ديال ابروش بوزيتيف. كنقولوا ليكونومي كيف ما هي بدون ما كنعطيو اراء شي حاجه سوبجيكتيف او دي ريكومونداسيون. مثلا الا بغيت نعطي الراي ديالي في هذا الطو شوماج غندخلوها في ابروش نورماتيف. غنقول الطو شوماج اي de 11.9%, cela s'explique, des explications par la baisse de la valeur ajoutée agricole. مثلا هبطات القيمه المضافه ديال القطاع الفلاحي مثلا ما صباتش اكسيتيرا. دونك كنحاول من خلال لابروش نورماتيف نعطي الراي ديالي نقول كيفاش وصلنا لديك لا سيتوياسيون اكسبليكي لي شوز. دونك خليو في راسكم ابروش بوزيتيف اكسبليكاسيون اوبجيكتيف ما نعطيوش الراي ديالنا. ابروش نورماتيف لا كنحاولوا نعطيو دي ريكومونداسيون لا بريسكريبسيون. سي بون متفقين؟ في لي زيكزامان شنو كيعطيكم دي فراز كيقول لك واش هادي بوزيتيف ولا نورماتيف. كيما قلت مثلا يقدر يقول لك لو طو شوماج اي 2 كيعطيك واحد المعلومه اوبجيكتيفمون غتقول لي ابروش بوزيتيف. حسيتي بان لافورماسيون كاين ديغيير دي زيكسبليكاسيون ولا يقول لك علاش وصلنا لهذا السيتوياسيون عرفها ابروش نورماتيف. واخا كاين عاوتاني d'autres niveaux d'analyse de l'économie qui sont analyse microéconomique ou macroéconomique. ملي كنقول اناليز ميكرويكونوميك كنشوفوا لاجون ايكونوميك كل واحد على حده سي فولي كناخذوا دي ديسيزيون انديفيدويل. مثلا كنشوفوا لو كومبورتمون دو كونسوماتور، لو كومبورتمون ديال المستهلك، السلوكيات ديال المستهلك، لو كومبورتمون دو برودكتور دو لونتربريز. متفقين؟ ولكن الا بغيت نشوف لو فينومين كامل دون سا جلوباليتي يعني جو مادريس هنايا و جو مانتيريس ا دي فاريابل ماكرو ايكونوميك بحال مثلا لا كونسوماسيون. ما غنشوفش لو كونسوماتور غنشوف لا كونسوماسيون، غنشوف لانفلاسيون، غنشوف الانفستيسمون الاستثمار. في هذه الحاله هذه كتسمى اناليز ماكرو ايكونوميك، اناليز جلوبال باسكو شفت الفينومين كامل ما شفتش اون ديسيزيون انديفيدويل. متفقين؟ دونك هذه واحد لا فيديو من خلالها حاولنا نديرو ريفيزيون ديال داكشي الاولاني لي كونسيبت دو باز ديال لانتروداكسيون ا ليكونومي. يمكن يستافدوا من الناس الباشلور كيف ما السيستم العادي. On verra d'autres vidéos. D'ici là, je vous dis à très bientôt.